Coucou les amis, j'espère que vous allez bien. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناة Belle Femme au Foyer. بديت لكم la vidéo بهذا المنظر الصباحي اللي كنصبح عليه كل نهار. صراحة هاد الايام مع البرد تنصبح على هذا المنظر هذا. واليوم ال week-end، وال week-end تيكون عندي صراحة trop chargé، حيت كيكون عندي بزاف ما يدار فيه، le ménage، فيه الحمام، فيه خصني نتهلا في راسي، وفيه عادة باش كندخل الكوزينة ندير شي شهيوه اللي ما كنقدش نديرها au cours de la semaine. اليوم تشهيت انني ندير le cake، واحد le cake اللي زوين بزاف، après غادي نشاركو معكم. Mais بديت اول حاجة بالكواليس اللي ما كتشوفوهاش. Déjà خاصني يعني ننظف le plan de travail، غسلت الموينات. هنايا جبت le moule، حيت شحال هادي صراحة ما خدمت به، donc لقيت la couleur ديالو تغيرات. هنا ضربتها ليه بواحد الفركه بهذا الخل هذا ديال بيم éclat وبهاد la poudre هادي، عرفتو رجعتو ليا كيشعل. وهنايا مشينا تقدينا داكشي اللي خاصنا من بيم ومن عند السيدة اللي كتبيع الحلوى، حيت déjà ما غاديش يكونوا عندنا المقادير كاملين. هنا خديت le fromage، خديت la crème la poche، وغادي نديرو واحد الحلوة. تسمعوا الصفاره ديال الكوكوط مصدعكم، كنصايب الحريره. ما لقيت امتى ندير المونتاج، غير دابا صراحه. Alors كيما قلت لكم، le cake اللي غادي نشارك معكم اليوم هو red velvet. هاد le cake l'origine ديالو، ولا ال gâteau l'origine ديالو l'Amérique، وكان كيطلع ليا بزاف في راس العام les vidéos كاملين sur انستغرام، وتشهيتو صراحه، ولكن انا في راس العام ما كنتش في الدار. Donc اليوم قلت غادي نصايبو بالطريقة ديالي، غادي نزيد فيه اضافات وغادي نصايبو بالطريقة ديالي. صراحة جا لذيذ بزاف، كنتمنى انكم تجربوا، جا واعر، surtout هذاك le mélange ديال le fromage، la crème، جا خطير. Donc هنا ضروري ما كنقاد les ingrédients avant la préparation، حيت ضروري نحطهم حدايا بلا تصوير. الصراحة كنحطهم حدايا، حيت الا ما حطيتهمش ضروري غادي ننسى شي حاجه. ونبداو على بركة الله في le cake ديالنا اليوم red velvet. Alors غادي نبداو على بركة الله، بسم الله. غادي نحتاجو 3 ديال البيضات، قبصه ديال الملحه، sachet ديال ال vanille، وكاس ديال السنيده. غادي تطربوا ليا داكشي مزيان حتى كيولي ابيض، وعاد باش غادي نزيدو les ingrédients الاخرين. غادي نضيفو كاس لاروب ديال الزيت وكاس ديال الحليب. وهنا غادي تحتاجوا نص كاس اخر ديال الحليب اللي غادي تضيفوا له معلقه ديال الخل، وغادي تضيفوا له ال colorant. انا عارفه ال colorant ماشي صحي، ولكن راه الحلوة هكذا كتكون حمراء، سميتها red velvet، يعني كتكون حمراء، خصنا ضروري نديروا ليها ال colorant حمر. هنايا خديت انا غير ديال العبار، راه فيه درجات البنات. شوفوا انا عندي حمر بزاف و خرج ليا la couleur بحال رايبي، ولكن غادي نضيفوا الكاكاو، هذيك هي la couleur اللي بغيت، يعني كرونه كتجي احسن من هذيك حمراء بزاف. المهم كما قلت لكم راه ال colorant فيه درجات، غتلقاو عاوتاني كرونه، غتلقاو كرونه غتجيكم حتى هي مزيان. المهم راه كاين les colorants، راه كاين الاشكال والانواع. Donc كما شفتوا معلقه صغيرة ديال هذاك ال colorant اللي خلطناها مع داك الحليب وضفناها الخليط. هنايا الاضافة اللي ضفت انا وما كتكونش فيها، ولكن انا بغيتها، اللي هي le goût ديال فرامبواز. عرفتو جا واعر، surtout كيما قلت لكم هذاك ال mélange ديال الفروماج ديال la crème جات خطيره. ما تقويوش بزاف الفرامبواز الا بغيتو ديروه. هنا زدت جوج sachets ديال الكاكاو، وهذا الكاكاو هو اللي غادي يقاد ليا la couleur ديال الحلوة باش غادي نحصل على هاد la couleur الكرونه. صافي غادي نبدا نضيف الدقيق. هنايا هزت ليا 3 الكيسان مع مريش ديال الدقيق، مع معلقه صغيرة ديال البيكربونات باش تنفخ لينا شوية الحلوة. معلقه صغيرة، عندكم تمشيو تقويو بيكربونات راه كتبقى المروره، ما تقويوهاش. وهنايا ضفت الخميره sachet وحده. المهم المقادير انا شفتهم بحال هكذا. ولكن انا غنقول لكم les remarques اللي لاحظت انا في الحلوة ديالي، و باش حتى لا درتوها تردوا البال. انا كان عندي le moule كبير، يعني كان عندي 23 centimètres، donc جاتني la pâte اللي رقيقه بحال la génoise. الا بغيتو la pâte تكون غليظة اكثر، ضيفوا الخميره، ديروا au moins 3 ديال الخميرات، ولا sinon ديروا ال moule اللي صغر من ديالي، au moins ديروا ديال 20 سنتيمتر. انا كان عندي le moule كبير، donc دخلناها الفران. هنا الروينه اللي كتكون après chaque préparation. هنا غادي ندير واحد الكاس ديال القهوه، وصراحة انا ملي كندخل الحلوة الفران كنجلس حداها، لان الا مشيت غفلت عليها كتحرق، ضروري خصني نجلس حدا الحلوه. صافي، هنايا طابت لينا la génoise الاولى. شوفوا، انا العجينة راه قسمتها، درتها على ثلاثة، عوض ما غادي نطيب le cake كامل وغنقسمو على ثلاثة باش يجيوني مقادين، donc قسمتهم على ثلاثة، طيبتهم مفرقين. واخا شوفوا، العملية كتاخذ لكم شوية الوقت، ولكن هكذا احسن، يعني احسن ما تطيبوا الكيك وتقسموه، غادي يقدر يتفرتت لكم، donc c'est mieux هكذا. هنا غادي نحضروا la crème. هنايا خديت اولالا، خديت هاد المره، يعني بغيت نخدم انا باولالا. غير هو شوفوا، غتشوفوا عاوتاني هنايا la crème انا ما قدتنيش، donc au moins خذوا ديال نص لترو باش تلعبوا ب la crème كيما بغيتيو. انا خديت هذه ديال فيها ربعه واقيلا 200 غرام، جاتني la crème قليله، وغتشوفوني راه كنتقرم شوية على la crème. هنا غادي تطربوها même pas 5 دقائق، دغيا كطلع لكم. صافي، هنايا ضفت هاد fromage cheese اللي خديته ب 18 درهم من بيم، عرفتو زوين بزاف ولذيذ. غادي نخلطو، تقدروا ديروا حتى الفروماج مربعات كيري تيجي مزيان، ولا اي فروماج بغيتي، ما يكونش مالح، يعني فهمتوا، يكون ديال تقدروا ديروه في الحلوه. صافي، غادي نخلطوه مع la crème. صافي، هنا حضرت ال sirop. بالنسبة لل sirop راه معروف ال sirop، يعني الماء، سنيده و sachet ديال ال vanille. صافي، غادي تاخذوا طبقه ديال le cake، غادي تسقيوها مزيان باش ما تجيكمش ناشفه. صافي، وغادي ديروا la crème ديالكم. حاجة اخرى بالنسبة c'est mieux الا كان عندكم الكادر، راه غادي تخدموا مزيان، حيت le cadre كيدير لكم ال finition، فهمتوا؟ انا ما كانش عندي هنا le cadre، زائد ان شفت ال poche ما درتهاش، ما قطعتهاش مزيان، خليتها شوية رقيقه، حيت بديت كنتسقرم على la crème، حيت الا درت طبقه غليظة ديال la crème غيبقى ليا خاصني باش يعني نديرها في الوجه. صافي، غتبقاو مستمرين هكذا، طبقه ديال الكيك، طبقه ديال la crème، حتى تكملوا يعني هذوك les 3 cakes ديالكم. وحاجه اخرى اللي عجبتني في la crème انكم كتقدروا تخدموا بها كما بغيتيو، ماشي بحال انا normalement كنت كنشري ديك la crème chantilly كتجي محلحله ولا مش كيفاش كيقولوا ليها، يعني ما هادي لا، كتحكمي فيها كيما بغيتي تحكمي فيها كتحكمي فيها. شونتيي لا، ملي كنت كنشريها كتجيني بحال جاريه، ما كنقدرش نخدم بها كيما بغيت، surtout ال poche زوينة دو لا، surtout قلت لكم le mélange ديال الفروماج. عرفتوا راك ال poche، اللي بغات تعلم ال pochage تشري يعني la crème طرب مزيان، يعني هاد la crème اللي تخدموا بها ال pochage راه رائعه. تقدروا حتى ديروا confiture الا بغيتيو، هذاك ديال الفرومبواز ديروه فوق la crème حتى هو، الا ما بغيتوش ديروا le goût ديال الفرومبواز، حيت كاين الناس اللي ما كيبغيوش هاد les goûts، هاد les colorants، تقدروا ديروا يعني le goût ديال الفرومبواز. مهم le cake تقدروا ديروا la création ديالكم كيما بغيتيو. الناس اللي تعرفوا هذا الكاطو راه عارفينه، كيتباع غالي، تقريبا غير une partie منه كتباع بشي 40 درهم، انا كامل تقام عليا ب 50 درهم، يعني من غير المقادير اللي كانوا عندي في الدار، يعني البيض والسكر، يعني داكشي اللي كان عندي في الدار. وحاجه اخرى البنات، هو ان يعني ملي كيكون الكيك غليظ كيقطعوا منه شوية باش كيحكوه على الجنب باش حتى الجناب يعني يبانوا مقادين. المهم la décoration كتبقى يعني على حسبكم. انا حيت طبقه الكيك جاتني رقيقه، يعني ما بقى عندي فين نقطع، donc شنو بقى عندي واحد شوية تقريبا جهد معلقه صغيرة في le bol اللي كنت خدامه بها، donc درتها في ال moule ديال الكيش ودخلتها للفران. هذيك شوية هو اللي حكيته ودرتو من فوق le cake. المهم كما قلت لكم، الا بغيتو الطبقة ديال الكيك تجيكم غلاظه كثروا الخميره وديروا ال moule صغر من ديالي، لان انا درت 23 سنتيمتر جاتني يعني طبقه رقيقه. وشوفوا ليا الجمال، vraiment زوين بزاف. كما قلت لكم صراحة ما ندمتش انني يعني عليه، vraiment جا لذيذ بزاف بزاف. المهم انا كما قلت لكم شاركت معكم الاخطاء اللي درت باش ما تطيحوش فيها حتى نتوما. وصلت النهاية ديال la vidéo، خليتكم على خير، بسلامه عليكم.